Pour le deuxième exercice, on doit cocher la bonne réponse. A. Donc, on a la longueur d'onde lambda et la distance séparant deux points qui vibrent en phase. Soit qui vibrent en phase ou là qui sont en phase. Donc, même on a deux points en phase. Il y a par exemple, l'exemple des cordes, ondes des cordes. Alors, par exemple, les deux points, A et B, quand on dit A et B sont en phase, ils ont le même mouvement. طالعين الفوق الى هبط A لتحت B la même chose غيكون لتحت. Par exemple, إلا خدينا واحد لو بوين C هنا غنقول بأن A و C راه اش sont en opposition de phase متعاكسين. إلا طلع A C كيكون هابط والعكس صحيح. دونك هنا غير شرحت لكم هذه الفكرة هذه غير هي. دابا غنشوف واش هذه هي لا بون ديفينيسيون ديال لامدا اللي هي لا لونغور دوند ولا لا. هنا لا ديفينيسيون شحال من واحد غيتحابوا صحيح. علاش؟ لانها فيها تقريبا كاع لي تيرم اللي خاصين بلا ديفينيسيون، غير هو كاين واحد اللي تزقر هنا. هو شنو هو؟ ماشي لا لونغور دوند هي لا ديستانس، مي خاصني نقول اي لا بلو بوتيت ديستانس entre deux points qui vibrent en phase. بمعنى هذا إلا عاودنا رسمنا ليكزامبل ديالنا، كلشي عارف بأن لامدا راه هي من هنا لهنا، بيان سور ما بين دو بوين كي فيبغ en phase. ولكن علاش قلنا لا بلو بوتيت ديستانس؟ قلنا لا بلو بوتيت ديستانس حيت باغ اكزومبل نقدر ناخذ لو بوين A ها هو نكملو هنا، و لو بوين B ها هو، وفي هاد الحالة هاد لي دو بوين سون en phase. وإلا كانوا en phase واش لامدا هي لا ديستانس اللي بيناتهم؟ لا، هنا راه ولات عندي دو لامدا، الوغ ضروري لا بلو بوتيت ديستانس. دونك هذا فين كاين البياج. دونك ردوا البال لانهم هذا العام هذا غيمتحنوكم على كوتي اناليتيك، يقدر يعطيك واحد لا ديفينيسيون اللي كتبان قريبه الديفينيسيون ناقص منها شي حاجه ولا زيد شي حاجه هي اللي غتخليها تكون غلطه. دونك هنا لا بون ريبون زعما نورمالمون كومونتير ديالنا على ا هي اش لامدا اش لا بلو بوتيت ديستانس entre H كيف قلنا entre deux points qui sont en phase bien sûr. اولا كنقدر نقول كي فيبر دو لا ميم مانيير ولا دو لا ميم فاسون بيان سور، نقدر نقول هذه هي ماشي مشكل في ليكسبرسيون، مي راكم عارفين خاصها تكون ديفينيسيون غير كامله من الكوتي ديال ديفينيسيون. يعني حتى الا بغيت ندير شي تعبير اخر ما كاينش المشكل، تعبير اخر حتى هو ترونكيل، غير هو خصني نحافظ على لي بيليي ديال الديفينيسيون ديال بي. دونك هذه هضرنا على ايروني بي. اش قال لي هنا باردون هنا الفو خصني نحط هنايا لو شوا سي. هنا كاين بيان سور لو شوا سي تا هو غير كابتور ديكرون مطلعش. الوغ فوالا هو سي. Donc هنا جينا ل B. B قال لك un milieu est dit dispersif si la vitesse de propagation d'une onde dans ce milieu dépend de la température. هادي حتى هي غلطة. علاش غلطة؟ لأن عندي في الدرس ديالي ما معنى un milieu dispersif؟ سهلة. un milieu dispersif هو واحد لو milieu اللي وسطو إلا بدلت لا فريكونس كتبدل معاها لا فيتاس. ça veut dire que اش au lieu de dire la température هنا شنو خصني نقول la fréquence. alors un milieu dispersif bien sûr هو اش غادي نخلي 3 بوين نتوما راكم غتعرفوا نفس هنا باش نابريفيو دغيا باش ندوزو دغيا في لا ديفينيسيون غندير 3 بوين الى اخره. غنبدل سولمون لا تمبيراتور وغنبدلها باش فريكونس. فوالا سي بون. دونك ديفينيسيون باينه سهله ما كاينلاش كاع تكتب لانها صافي هادي باينه قريتوها في الباك. ان ميليو ديسبيرسيف هو واحد الميليو الا شونجيت فيه لا فريكونس كتشونجا مع لا فيتاس. سينون الا شونجيت لا فريكونس وبقات لا فيتاس كونستانت في هذه الحاله ما كيتسماش عندي هذا الميليو ان ميليو ديسبيرسيف. دونك بي غلطه. دونك جا قال لي لا longueur d'onde d'une onde mécanique change
lorsqu'il traverse un obstacle dont sa largeur A est inférieure ou égale à lambda. Donc انا لاحظوا معايا عطاني لا كونديسيون ديالاش هاد لا كونديسيون عارفينها بانها خاصه باش le phénomène de diffraction. Phénomène de diffraction هو lorsque une onde جايه وغادي تلقى واحد لوبستاكل قدامها. هاد لوبستاكل عنده واحد لا لارجور ا بيان سور. هنا في هاد الحاله هادي شنو كيطرا لها كتبدل لها لا ديريكسيون. عقلوا معايا مزيان لو سول شونجمون اللي كيطرا في لو فينومين دو ديفراكسيون يعني الا صدق بيان سور لان عنده كونديسيون هو اش لوند كتكون غاديه في هاد لا ديريكسيون بيان سور كتولي غاديه في توت لي ديريكسيون من البعد. اتونسيون لامدا فريكونس فيتاس اللي كاينه هنا كتبقى لا ميم كيبقاو لي ميم باردون. لي كاركتيرستيك ديال لوند عقلوا معايا مزيان هذه كتسمى لوند انسيدونت. هذه اوند انسيدونت وهذه اوند ديفراكتي. اوند ديفراكتي يعني وقعت لها لا ديفراكسيون. دونك كتبقى الحاجه الوحيده اللي كتبدل lorsque une onde traverse واحد لوبستاكل و il satisfait la condition de diffraction. الحاجه الوحيده اللي كتبدل هي لا ديريكسيون اما لي كاركتيرستيك كيبقاو هما. دونك بالنسبه لي ان هذه اش قال لك la longueur d'onde d'une onde mécanique change lorsqu'il traverse un obstacle dans sa largeur. دونك هنا كيف قلنا كيبقاو لي ميم. لو فينومين دو اش دو ديفراكسيون كيحافظ ليا على اش على لي كاركتيرستيك ديال لوند لامدا لا فريكونس لا فيتاس والحاجه اللي كتبدل هي لا ديريكسيون. دونك حتى شي بروبوزيسيون ما فري الوغ لا بروبوزيسيون اللي ندي فري هنا هي اش هي دي. دونك انا ردوا البال بالنسبه بيان سور نكتبوها. دونك بالنسبه لدي اش لامدا في اف reste les mêmes. نتوما راكم تعرفوا reste les mêmes. Voilà, pendant la diffraction mécanique bien sûr.